اليوم بغيت أتكلم عن هواوي، حقيقة هواوي، ورأيي عن اللي صار فيهم صراحة. خلكم معاي. السلام عليكم يا طيبين، أنا خليفة الهارون، معروف كمستر كيو مع رقمي تي في. والصراحة أنا اللي بس الكاب بالعمالة، ايش مكتوب بالإنجليزي؟ stay classy. وأبي أقول حق هواوي خلكم كلاسي مهما صار. شنو كلاسي؟ راقي. في يوم 15 مايو سنة 2019 أعلن الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب قيود على شركة صينية، شركة هواوي. ومو بس امنعوا شركة هواوي في بيع منتجاتهم في أمريكا، ولكن امنعوا الشركات الأمريكية في التعامل مع هواوي. ومو بس شي، بعد خلوا الشركات الأجنبية أنهم يوقفون تعاملهم مع هواوي، يعني بغوا يروون عضلاتهم شوية. وانتم تعرفون ايش صار؟ جوجل امنعوا هواوي في استعمال خدماتهم الجوجل بلاي سيرفيسز. ما قدروا انهم يمنعون هواوي في استعمال اندرويد، لان المفروض انه يكون اوبن سورس، وهاي دعاية جوجل، قالوا ان هاي اوبن سورس واي شخص يقدر يستعمل الكود. بس قدروا انه يسكرون على بعض التطبيقات، صح؟ حتى يوتيوب، تطبيق يوتيوب. والحين بعد سنتين ايش صار مع الشركة اللي طلعت لنا أحدث الهواتف؟ والصراحة دزوا السوق إلى الأمام، وما حد يقدر يقول إن هواوي ما عطونا ابتكارات عجيبة. ففيه الفيديو بوديكم في رحلة مع الوجه الآخر لهواوي. كلنا نعرف هواوي من هواتفهم، لابتوباتهم وإكسسواراتهم، بس الشركة كبيرة، أضخم من هالأجهزة فقط. اللي حصل باختصار حرب تجارية، وهواوي وقعت في النص ضحية لهالحرب. وسنة 2020 حصل شيء يمكن الكثير منكم ما انتبهتوا له، وهو تفوق الصين عالميا بعدد براءات الاختراع لأول مرة. وهني شفنا تحرك أمريكي ضد الصين، والضحية الأكبر كان هواوي، اللي كان لها ريادة في مجال شبكات الجيل الخامس 5G، المجال اللي تألقت فيه هواوي واعتبرته ملعب أخضر لها، جرين فيلد بالإنجليزي. اللي نفهمه من هالكلام إن هواوي لها عالم آخر قوي غير الهواتف. أيضا هي الشركة الوحيدة في العالم التي تعمل ضمن مجموعة متكاملة من الأعمال لمشغلي الاتصالات والجهات الحكومية والقطاعات المتخصصة والصناعات والمستهلكين، يعني كلنا. شركة تطور منتجات وحلول وخدمات اتصالات وسحابة إلكترونية وذكاء اصطناعي ومدن ذكية وإنترنت الأشياء. ولو تتذكرون أيضا عن طريق السوشيال ميديا، لما أنا رحت وزرت مقرهم، زرت مكتبهم، راويتكم أشياء ما شفناها من قبل، أشياء شفناها يمكن في الأفلام، ما توقعنا ان بنشوف هالاشياء واقعيا. واذا انت ما كنت تعرف، ترى بعد بيدشون في مجال السيارات، واقول بعد بيدشون في عالم السيارات. تخيل انت عندك اشاره تلف يسار، قاعد يسوق هواوي. اعتقد الكثير من الناس ما توقعوا ان هواوي بيشتهرون لهالدرجه، وانا منهم. اللي عجبني فيهم انه كانوا مركزين وايد في الشرق الاوسط، ولو تتذكرون الكثير من الشركات ترى مطنشين، ما يفكرون فينا. وحتى لين اليوم بعض الناس يسألوني ليش أنت ما تتكلم عن هالشركة وهالشركة؟ لأن ما يبيعون منتجاتهم في أسواقنا رسمياً. إذا هم ما يفتكرون فينا، أنا ما أفتكر فيهم. تعرفون في عام 2020 إيش كثر هم استثمروا في البحث والتطور؟ 20 مليار دولار. وحتى هم أعلنوا أن كانوا بيستثمرون 100 مليار دولار في ال5 سنوات التالية. بس أنت تعرفون إيش سووا فيهم؟ يعني رقصوهم. هم أسسوا 13 مختبر مفتوح يسمونه Open Labs في العالم، فمعناته أنهم كانوا يفيدون مو بس دولة الصين، بس دول أخرى. فاكرين وقت أزمة كورونا كان لها سبب مباشر في تشغيل أكثر من 1500 شبكة اتصالات في 170 دولة بالعالم، علشان يستمر التعليم والعمل والتسوق عن بعد وحياة الكوكب تمشي. وفي الوقت اللي زاد الضغط على الانترنت بنسبة 50%، كان لهواوي عمل قوي في تنفيذ أكثر من 3000 مشروع مبتكر في شبكات الجيل الخامس مع قطاعات وأعمال ما تتخيلها، زي مناجم الفحم والموانئ والتصنيع. لكن على قولة إخواننا في مصر، الحلو ما يكملش. وانطلقت الحرب. جاهزين؟ لأن تونا بادين في هالقصة. العالم تم يركزون شوي أكثر، لأن أعتقد أن الكثير من الشركات كانوا يقولون حق نفسهم لحظة، إذا قاعدين يسوون في هواوي هالشيء، يمكن يسوون فينا إحنا يوم من الأيام بعد.
بس هواوي كان عندهم موقفين، يا هم يقدرون يراونهم انهم عندهم عضلات ايضا، او يستسلمون. بس انتم تعرفون يسووا هواوي صح؟ والحين تقدرون تشوفون مقطع رئيس شركة هواوي قام وقال الوضع مو بسهل بس بنحاول. والصراحة نعطي لايك، القرارات يا جماعة الخير كانت قاسية صراحة. الموضوع أكبر وأخطر من منع خدمات جوجل ترى، نفس ما قلت لكم امنعوا الشركات الأمريكية وحتى العالمية في العمل مع هواوي. تدرون المعالجات يعني السيليكون اللي فيه الهواتف، أمريكا قالوا حق بعض الشركات الصينية أو خلينا نقول التايوانية وحتى الكورية أن لو أنتوا اشتغلتوا مع هواوي احنا ما بنشتغل معاكم. إذا حد سوى فيك شيء شو تسوي؟ كانوا خايفين من هواوي والتكنولوجيا اللي هم كانوا يعطونها حق عدة دول منهم انجلترا، بس في نفس الوقت ما بغوهم هم يستعملون التكنولوجيا الأمريكية. فانتوا تعرفون لما تشترون خلينا نقول معالج سناب دراجون ما في 5G، فكانوا يقولون انتم ما تقدرون تاخذون من عندنا او ما تستعملون التكنولوجيا من عندنا، وفي نفس الوقت احنا ما نبي حد يستعمل التكنولوجيا منكم. فيعني من الصوبين كفين. ولهالسبة ما عادت في قمة مبيعات الهواتف الذكية، خسرت المركز الأول. والعذر الأمريكي أنه ما بغوا الدول الأوروبية في التعامل مع هواوي، أنه كانوا يتهمون الشركة في التجسس. يعني خبراء التجسس يقولون أن الصينيين قاعد يتجسسون عن طريق شركة هواوي. أوكي، خلينا نقول أنهم كانوا يتجسسون، ليش ما تبونهم يستعملون خدمات جوجل؟ إذا كانوا يستعملون شركة جوجل قدرتوا تشوفون اللي قاعد يصير مع شركة هواوي صح؟ تقدرون تشوفون الكود اللي قاعدين يحطونه في تلفوناتهم، لأن دائما في شيء يسمونه باك دور، لأنه يمكن مو عن موضوع التجسس فقط. وهواوي طلعوا وقالوا أولا هاي خبر غير صحيح، ثانيا تقدرون تفحصون المنتجات، وثالثا لما احنا نعطي التكنولوجيا للشبكات كل المحتوى كل المعلومات يكون في سيرفرات الشبكة. فراونا شلون احنا قاعدين نتجسس. وهني التقنيين طلعوا وقالوا خلاص اكتشفنا السبب الحقيقي، هو تركيز هواوي على البحث والتطوير واستراتيجياتها الطويلة لإنتاج ابتكارات تقنية متطورة. وهنا نتذكر تصريح المدعي العام الأمريكي لما هو قال المشكلة أن الشركات الأمريكية ما تموا يستثمرون ويطورون مثل بعض الدول الأخرى، بس هم كان عندهم طلب آخر. هم طلبوا من الأوروبيين أن ما يتعاملون مع الشركات الصينية مثل هواوي لبناء شبكات الجيل الخامس، والتعاون بدلا مع ذلك مع الشركات الغربية. مدراء هواوي يقولون بأن الأمن السبراني وحماية الخصوصية على رأس قائمة أولويات الشركة الآن، بعد عرض بعض الحقائق المتعلقة بالشركة وطابع الصراع الأمريكي الصيني. بغيت أوضح ليش أنا قاعد أتكلم في هالموضوع. ليش الحين هواوي يعزموني أنا وصحفيين وقادة الرأي والتقنيين الأخرى علشان نقدر نحضر حدث مهم؟ وسألناهم بكل شفافية أنتوا وش تبون منا بالضبط؟ قالوا والله إحنا نبي نراوي الناس أن يقدرون يثقون فينا، ونبي نبني الثقة معاهم، بس نبيكم أنتوا تشوفون وتسمعون منا. فتم دعوتنا لحضور افتتاح مركز هواوي العالمي لشفافية الأمن السبراني وحماية الخصوصية في مقر الشركة بمدينة دونغوان. وهذا الحدث مهم للدعم موقف الشركة من الأمن السبراني. وهواوي تقول إن أي شركة أو حكومة أو مؤسسة تقدر تزور المركز، يعني يبون يفتحون الأبواب، كأنهم قاعدين يقولون ما نخفي شيء منكم. وهاي كانت خطوة مهمة في رأيي علشان يتعدون هالوقت الصعب. خلينا نتفق على شيء، الابتكار مهم، المنافسة مهمة، التطوير مهم، الخصوصية مهمة جدا. فلو ما كانت شركة هواوي كان تكلمت في نفس الموضوع عن شركة أخرى. أنا ضد أي حواجز ضد التطوير والمنافسة. كل بساطة نحتاج حرية التجارة، صح ولا لا؟ ما يصير كل ما حد يروح ويحاول أن ينافس ويسوي شغل عدل أنه يصفقونه يقول لا أنت انزل تحت، أنت مو بشركة أمريكية، أنا ما أعطيتك موافقة، لا أنت قاعد تحت. ما يصير. وين المنافسة؟ ما قالوا إن لو إحنا نتقبل العقلية الغربية أو الأمريكية إن المفروض أن يكون لنا مكان في خطتهم العالمية؟ تخيلوا
انا كنت افكر في هالموضوع وايد، قلت انه لو انا فتحت لي شركه وانا بغيت انا ابيع تليفونات، ويوم من الايام هم قرروا انه ما يحبوني او يمكن عندهم مشكله مع بلادي، انه يقدرون يسكرون شركتي، يقدرون مو بس انه يذبحون شركتي، يخسرون كل الموظفين شغلهم بس شي. وانا ضد اي شركه او شخص يبوق، يحاول انه يتجسس، يحاول انه يخرب على السوق، يحاول او يمكن ما يعامل موظفينه بطيبه واحترام. انا ضد كل الشركات والناس، بس ما يصير ان نقول ان الشركه قاعده تسوي شيء بدون ما هم يثبتون هالشيء. وانا ما اتدخل في السياسه، انا ما بغيت ادش في موضوع السياسه نهائيا، انا بس مركز في التكنولوجيا، مركز في المنافسه ومركز في التطوير. فاعتقد ان ايضا كلنا نقدر نوافق ان المنافسه مهمه. انزين يا الغاليين، انا خليفه الهارون، هاي بس شرح مبسط للحرب اللي قاعد يصير، وابي اسمع منكم في اسفل الفيديو ايش رايكم في الوضع؟ هل انتم مع، ضد، توافقون، ما توافقون؟ قولوا لي في اسفل الفيديو اللي يخليكم. يا الطيبين، اذا عجبكم الفيديو وتبوني اسوي فيديوهات اكثر عن هالمواضيع اعطونا لايك. اذا ما حبيتوا الفيديو بس قدرتوا الجهد اعطونا لايك، واذا تبون تشوفون اخر الفيديوهات في اسرع وقت لا تنسون تسوون سبسكرايب. ودائما اقول لكم في كل فيديو شكرا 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 غاليين، انتم من اطيب الناس تساعدونا علشان نستمر وعلشان نسوي هالانواع من الفيديوهات. ولا تنسون stay classy.